جولة في درب سيدي بن عيسى. كاين في درب داباشي، وكلمة داباشي كيف قال المؤرخ الدين الصوصي أن أصل التسمية هو اسم رتبة عسكرية عثمانية. درب داباشي جا في واحد الموقع استراتيجي وديما تلقاو عامر، ماشي غير بسبب المحلات التجارية، وإنما كونه تتعتبر واحد المدوز العديد من الحومات انطلاقا من ساحة جامع الفنا، بحيث تدوز منه إلى بغيتي تمشي الرحبة القديمة، وإلى بغيتي تمشي حومة بن صالح أو سيدي بولعبادة، وكذلك عرصات الغزيل أو العرصات الحوتة، وكذلك إلى بغيتي تمشي دوار كراوة من جهة درب جديد، وحتى اللي غادي باب غمات حتى هو تيدوز من درب داباشي. من بين العائلات والشخصيات اللي ارتبط اسمهم بدرب سيدي بن عيسى كاين سي القوادر ومولاي الزاهي والحاج زلاجي، عائلة بعنوان، الحاج محمد القنتي والحاج عبد السلام القصاب والحاج عمر زيزاح، وما نساوش الحاج عبد الله تيفونتي والحاج شقرة، كذلك با حمدان وعبد الحي أرفلة. كاين العلوي بريزيقة، هو واحد اللاعب ديال الكوكب المراكشي سابقا، وكذلك عائلة بن هيمة والمعلم باغليوش الفرناتشي، واخيرا وليس اخيرا سي عبد الرحيم بن شيخة. رحم الله من مات منهم ورزق الصحة والعافية من على قيد الحياة. كنعتذر منكم إلى نسيت شي عائلة، ويمكن لكم تكتبوا لي باقي الأسماء في التعاليق، وإنا حما تبغوا نصور لكم مستقبلا. إلى هنا تنتهي جولتنا. كان معكم عقوبي خالد.